بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، معكم toujours توتا astuces في des astuces جدد، تدابير منزليه. اليوم جبت لكم قضيان تاع شهر. Normalement شريت ال nécessaire. ان شاء الله تستفادوا من هذا الفيديو. ما تنسونيش j'aime و abonner. نبداو على بركة الله. اول حاجة شريت 3 boîtes تاع طماطم مصبره تاع رطل 500 غرام، 500 غرام نيشان. لا، هذه تاع 400 غرام، نقصوا منها، ما كاش على بالي بلي ردوها 400 غرام. دهان هنا شي 3 boîtes، normalement 3 boîtes يكفوني كاع الشهر. شريت دهان Sol، déjà عندي وحده فيها نص بقيت لي وشريت وحده. شريت قهوه. Bon، طماطم شريتها 15500، Sol 18000. Sol غلاوها بالبزاف هاد الخطرة، مكانش كيما هكا. قهوة 27000، شي 3 boîtes ثاني، 3 boîtes normalement يكفوني كاع الشهر. روز 8000. شريت مقارون تاع الرسول راشقي، je pense 8000 ثاني ولا 9000. ملح 30 دينار، غير الملح اللي ما تفكروش يزيدوا فيه. هذا ملح normalement ما لقيتش الخشن ولقيت غير هذا الرطب. شريت كرنتيكا تاع sachet parce que انا نبغيها كرنتيكا تاع الدار خاصة من تاع برا. السكر هذه تاع 2 كيلو دير 16000، مليحة. موفا نشري تاع 5 كيلو هذاك le grand sachet، ما كانش، ما بقاش. شريت هذا تاع la vaisselle بينغو، هذا ما شاء الله يرغوي علامة وريحته تهبل. Voilà، شريت خل، المواد الاساسية هادو كاع. وشريت الزيت ولا ما جبتهاش من عند مول الحانوت، ما قدرش نرفد. L'alimentation وحدانا هنايا، حتى العشية راني جيبها. شريت زيت تاع 5 لتر. الطعام انا دايرة نشري تاع هذاك شكاره تاع 10 كيلو، ينقى شباب في la qualité. وحاجه الزوجة شباب بزاف، وزي حاجة الزوجة c'est رخيص، تاع 10 كيلو دير 95000، 95000 على 10 كيلو طيح لك 9500، 9500 par rapport les sachets تاع هذوك تاع كيلو كيلو 18000، 16000، تالية دير 15000. Donc هادي تاع 10 كيلو شابه بزاف. دقيقة دوك نوريها لكم، شابه بالبزاف ما شاء الله. Déjà راني شريتها في 2 mois ومازال ما كملتش. دقيقة نوريها لكم. هاي يلا، déjà راني مستعملة منها، والله راني مستعملة منها شهرين، راني فايت شهرين اللي شريتها ومازال فيها البركة الله يبارك. هاي والله نسموها النخلة، والله ما اشهار ولا حاجة. شا ولا بغيت الناس تستفاد من هاد la vidéo ويشوفوها باللي ما شاء الله ال prix تاعها raisonnable بزاف، والناس اللي محدودين الدخل تساعدهم. يشري 10 كيلو في 3 mois ولا كاين تشد له حتى 4 mois، مليحة اللي باقي فيها. هادي parmi حاجات اللي نقتصد بهم. Voilà، انا chaque mois، كل شهر نشري هكا حاجات يشدوا لي، الحق تاع ربي يشدوا لي كاع le mois، à part نشري حاجات خفاف هكا. هادو ال nécessaire تاع كل شهر نشريهم. Voilà، كيما الخضر والفواكه واللحوم نشري chaque semaine، chaque jeudi، كل خميس نشري قضيان تاع سيمانه يشد لي تاني فيه normalement كلش. Des fois هكا des حاجات صغار احسن من واحد كل يوم يشري، كل يوم يشري بزاف، تلقي روحك شريتي وصرفتي كسر. بصح كيما هكا تليميتي المصروف تاعك، والله زعما تاع الصح تليميتيه بزاف. حنا نحوسو toujours حاجات اقتصادية، حاجات مطعم جاي والله ما شاء الله، même بنته شابه. شوف والله ما تفرقيه على الطعام الاخر، زعما والله ما تفرقيه عليه. يجي مرقه، يجي سفه، يجي كلش. اما الله يعطيه الصحة، هذا l'usine تاع النخلة راه داير مع الناس top كاع. هاي لا 10 كيلو شريتها 95,000. انا ما كنتش الاخر، هذه شفتها في تيك توك، واحد داير مش عارفه اشهار ولا غير فيديو، بالك هما يستعملوه في الدار، حاط هذا الطعام. ايا قلت والله الا سيت، انا موافقة نشري هذوك كسكس ماما ولا كسكس ولا عمر بن عمر، كل خطره واش نشري ماركة. هي اكثر نشري ماما parce que راني نلقاه بزاف في الحوانت حدايا. بصح الخطرة التالية شريت هاد الشكاره، راني نقول لك فايت 2 mois، فايت شهرين راهي عندي، والله ما كملتها، مازال باقي فيها واحد 2 كيلو ولا 3 كيلو مازال، زعما ندير بها شحال من جمعه، وانا نديرها غير جمعه جمعه، ماشي كل يوم طعام. حنا في وهران نديروها اغلبية تاع الديار في وهران يديروا غير الطعام غير الجمعة، ما يديروش كاع la semaine. من ما صيب ما ندير ولا تتلف لي ولا هكا ندير كاريتيكا les pâtes. انا عشقي les pâtes الروز. وفي اخر الفيديو نقول لكم مرحبا بكم في فيديوهات واحد اخرين، في حاجات واحد شوية غادي نحط لكم فيديو واحد اخر تاع بيت الخزين. لاول مرة غادي نبدا ندير بيت الخزين 200,000، نوري لكم اش شريت، تابعوا معايا. مرحبا بكم.